السلام عليكم. اللي كنتي نتا ولا نتي اول مره كتفرج فيها متنساش دير جيم فيديو تشترك في القناه وتخلي شي كومونتير في الاخر. فكما قريتو في العنوان، هذه لا كاتريام بارتي ديال لي سبونجيير، وغادي نديرو من خلالها لا ريبرودكسيون اسيكسويي، على اساس انه يكون لا بارتي لا سانكيام بارتي غادي نديرو فيها لا ريبرودكسيون سيكسيو. غادي نكونو انتهينا من لي سبونجيير وغادي نمرو لي بلاتينمنت. فبالنسبه لا ريبرودكسيون اسيكسويي، chez les spongiaires existe trois types de reproduction asexuée. فعندي سبونجيير ولا لي زيبونج. كاينين ثلاثه الانواع ديال لا ريبرودكسيون اسيكسويي. كاين عندنا لا ريجيناسيون، كاينين عندنا لو بورجينمون اكسترن، كاين عندنا لو بورجينمون انترن. مع اول مثال، la régénération des fragments du corps, même si elles sont écrasées, râpées et tamifiées, afin de dissocier complètement. Les cellules sont capables de se réassocier pour former de nouveaux individus. ما كتبش هنا individu. كيفاش كيتم هاد لا ريجيناسيون؟ فمثلا كيتم واحد لو فراغمون شي الانديفيدو، وفي بلاصه هذاك الانديفيدو كيتشكل لينا مثلا كيتم التعويض ديال هذاك لو فراغمون. مثلا عند الاخطبوط الا فقد جزء من الاصابع ديالو، فكيقوم بلا ريجيناسيون، يعني كيتم تعويض هذاك الاصبع، الاصبع اللي جزء من الاصبع اللي تم اللي فقد. نفس الشيء مثلا بالنسبه للانسان، ملي تيفقد واحد الفراغمون ولا واحد جزء من الكبد ديالو، فكيتم في لو كور هيومان كيدير لا ريجيناسيون، وكيتم استرجاع، كيتم تعويض هذاك لو فراغمون اللي تم الضياع ديالو. ونفس الشيء بالنسبه لهاد لي سبونجير. فملي تيوقع واحد لو فراغمون، هذاك لو فراغمون تيطيح مثلا في الارض. ملي تيطيح مثلا في الارض تيدير هو لا ريجيناسيون، تولى عندنا ان نوفو انديفيدو. وهذاك لو فراغمون اللي كيكون طاح في الارض يحتوي على شي سيلول اللي كي سون كابابل دو سو ريسوسيي بور فورمي دو نوفو انديفيدو. هذا هو المبدا ديال لا ريجيناسيون عند لي سبونجير. من بعد كاين عندنا واحد لو بورجينمون externe et le bourgeonnement interne. De petites sphères formées de cellules indiférenciées s'isolent à l'extrémité de grandes spécules radiaires et assurent la dissémination de l'espèce. كيفاش كيتم هذاك لو بورجينمون externe et le bourgeonnement interne؟ فكيتم واحد البرعم، فكيكون على السطح، على السطح ديال هادوك لي سبونجير في واحد المنطقه كتسمى سبيكول. هاد المنطقه هادي في سبيكول تكون عند لي سبونجير، كيحدث فيها واحد لو بورجونمون اكسترن، برعم خارجي، بورجون اكسترن ولا بورجون انترن، برعم داخلي. هما نفس المبدأ، ولكن اختلاف، واحد اكسترن يعني خارجي على السطح، وواحد انترن. آه، مني كيوقع لنا هذاك لو بورجونمون بورجون اكسترن، كيحتوي هذوك لي سفير اللي هما لو بورجون اكسترن ولا انترن، كيتحتوي على دي سيلول انديفيرونسيي سيزول à l'extrémité de grandes spécules radiaires et assurant la dissémination de l'espèce. هذوك لو بورجون مني تيكبر كيحتوي على داك لي سيلول انديفيرونسيي اللي تيكونوا في l'extrémité de grandes spécules. من بعد غادي نشوفوا شنو هما هاد لي سبيكول. هادوك لي سيلول اللي تيحتوي عليهم هذاك لو بورجون ملي كيوصل لواحد المرحله من النمو، هما اللي كيديروا لا ديسيميناسيون دو ليسبيس، اللي كيولى من البورجون اكستان تيولى اسبيس وتنفصل على لي سبونجيير. يعني لا ديسيميسيون هو الانفصال ديال هذاك لو بورجون اكسترن فاش كيولى اسبيس على لي سبونجيير. شنو هما هاد لي سبيكول؟ ان تيرم كي regroupe les sécrétions minérales extracellulaires qui sont présentes dans les tissus de divers groupes d'invertébrés بحال مثلا لي سبونجير. فمثلا هاد لي سبونجير هادو كيحتويو على هاد لي سبيكول. هاد لي سبيكول هادو كما قلنا واحد لو تيرم اللي كيقوم بالتجميع ديال هادوك لي سيكريسيون مينيرال اكسترا سيلولار. مثلا لي سبونجير تيديروا دي سيكريسيون مينيرال اكسترا سيلولار، وهادوك لي مينيرال اكسترا سيلولار كيكونوا مجتمعين في دي تيسو دو ديفير جروب دانفيرتيبري، كيكون مجموعين في هادوك لي تيسو. في هاد لي تيسو هادو كيوحدد لينا هادوك لو بورجون اكسترن ولا انترن، وهادوك لو بورجون كيكونوا فيه دي سيلول. هادوك لي سيلول هما لي تي انديفيرونسيي، يعني كاملين عندهم وظيفه وحده. ملي كيوصل هذاك لو بورجون لواحد المرحله من النمو، هما اللي كيتكلفوا بهذاك لا ديسيميناسيون، يعني الانفصال ديالو على على لانديفيدو مير، على لي سبونجير مثلا. من تيوقع هذاك لو بورجون انترن ولا اكسترن، تيوصل هذاك لو بورجون اكسترن للمرحله ديال النمو.
واحد المرحلة من النمو. هادوك لي سيلول اللي تيكونوا في هذاك لو بورجون اكسترن ولا انترن تيتكلفوا بعملية لا ديسيميناسيون، يعني الانفصال ديالو على لي سفير. كنظن انني شرحت هاد المرحلة ديال لو بورجون اكسترن اي انترن بشكل جيد. وصلنا للنهاية ديال الفيديو. إلا كنتي استفدتي منه وعجبك بارطاجي مع صحابك باش تعم الفائدة ويكتب تفاعل في القناة، هذا غيحفزني أنني نقوم بمجهود أكثر في الفيديوهات القادمة.